الصعود في الدراسة. يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يا بشار ويا بومي دعوة مثل عدومي صوتت عنا الحكومي. يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، وبص فيك طلع فيكو. يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار. سرمات دست على الاسد، باصت معقول سرمات دست على الاسد، انت دست على الاسد، انت دست على الاسد، لك حظية يا عيني ما بيهم مدروسية دبابة مدفعية. انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت حصية دم عن النار ما بيهم النار العجر هم يشيل الغدر. انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد. جبل الساوي مغلي الناس الاسد يسواس، الله يرفع الراس. انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، انت بتاسد على الاسد، وبحضر بالعبية